مساء النور فايترز، رجعنا مكملين مع المحاضرة الثانية من السيشن الثانية للميتابوليزم. أحب أذكر أنه أنا شرحت الميتابوليزم بطريقة تفصيلية أكثر على قناة التلجرام، موجودة الرابط أسفل بالديسكريبشن. اليوم راح تكون محاضرة عن Introduction to Carbohydrates. راح نتعرف فقط عن الكربوهيدرات هي بالضبط شنو، وراح نصنفها وراح نعرف تفاصيل معينة عنها راح تفيدنا جدا وراح تساعدنا بفهم الكربوهيدرات ميتابوليزم اللي راح يكون إن شاء الله بالمحاضرة القادمة. مبدئيا عندنا ال internal learning objectives راح تكون عن ال Dietary Carbohydrates و reducing and non-reducing sugar. راح تكون محاضرة بسيطة وسلسة مجرد حتى نفهم الكربوهيدرات شنو هي بالضبط. عندنا ال Dietary Carbohydrates مبدئيا have functional and have functional energetic. طبعا قصدي بها انها functional يعني ال dietary carbohydrates تكون لها function داخل الجسم بنفس الوقت. طبعا الفانكشن شنو قصدي بها؟ اي نوع من انواع الفانكشن. energetic يعني وظيفة الكربوهيدرات بالجسم انه تعطيني طاقة. and structural قصدي بها هنا in cell wall and nucleic acid. النيوكليك أسيد تحتوي على الشجر رايبوز شجر. هذا الرايبوز يدخل في تركيب النيوكليك أسيد. لهذا السبب الكربوهيدرات لها structural role in the body. فعندي functional role اللي هي تعطيني طاقة، وعندي structural role اللي تكون في تركيب النيوكليك أسيد وأيضا السيل ممبرين. بالنسبة لل have الفقرة الثانية have the general formula. الجنرال فورمولا مال الكربوهيدرات CH2 أو by N. هذه الآن تزداد وتقل على حسب نوع الكربوهيدرات. طبعا لها رينج معين، ولكن بشكل عام انه هي هذه الفورمولا العامة للكربوهيدرات من ناحية الكيمستري. طيب exist as mono, di and polysaccharides. قصدي بالسكرايدز انه عندنا احنا الشجر الجلوكوز، كل احنا نعرف الجلوكوز هو عبارة عن مونو ساكرايد. ساكرايد 1 شجر، عبارة عن 1 شجر like الجلوكوز هو عبارة عن 1 شجر. فإذا كانت تحتوي الكربوهيدرات تتكون من 1 شجر مثل الجلوكوز فنسميها مونو ساكرايد. اما اذا كانت لا تحتوي على 2 دايمر فنسميها داي ساكرايد. اما اذا اكثر من 2 فنسميها بولي ساكرايد. طيب there are digestible carbohydrates glycogen. طبعا الدايجستبل كربوهيدرات يعني أنا أقدر أهضمها وأحصل من خلالها على طاقة، أحصل من خلالها على مثلا الرايبوز شجر حتى أصنع الDNA أو حتى أدخله بتركيب الDNA. فبالنهاية أنا أقدر أستفاد من عنده، نسميه دايجستبل كربوهيدرات مثل الجلايكوجين الموجود بالمأكولات الحيوانية الأنيمال فود. طيب and indigestible carbohydrate مثل السلولوز هو indigestible carbohydrate. هنا احنا من هضمه ولكن إلى function داخل الجسم. طيب the complete catabolism of carbohydrates result in. طبعا احنا من نسوي complete catabolism للكربوهيدرات راح يتحول الى كربون دايوكسيد والماء. نفس عمليا. طبعا احنا اكو قاعدة يعني بالكيمستري انه اي حرق لاي مادة عضوية الناتج النهائي راح يكون هو الكربون دايوكسيد والماء. فاحنا الكربوهيدرات داخل اجسامنا اشبه باللي نسويه، هو فعليا مو اشبه ايضا، فعليا احنا نحرقها داخل اجسامنا حتى نحصل من خلالها على طاقة، وتكون المخلفات هي الكربون دايوكسيد والماء. عندنا الكربوهيدرات are stored as glycogen polysaccharide in liver. احنا نقدر نخزن الكربوهيدرات. عرفنا من المحاضرة السابقة انه احنا الخزن للمواد او الخزن للنيوترينز الموجود داخل اجسامنا على نوعين، يا اما يكون كربوهيدرات يا اما يكون ليبيد. الليبيد عرفنا انه نخزنها بالاديبوز تيشيو، اما الكربوهيدرات فنخزنها مبدئيا بالليفر.
مبدئيا نخزنها بالليفر and skeletal muscle. In addition can be converted to triacylglycerol. طبعا احنا يعني الليفر له كاباسيتي معينة، يعني يخزن 100 غرام من الكربوهيدرات فقط، اكثر من 100 غرام بعد ما يخزن. ايضا السكيلتال ماسل ايضا تخزن 300 غرام كمعدل كافرج، يعني اكو اكثر اكو اقل، ولكن كمعدل مجرد انه تمتلي السكيلتال ماسل والليفر بالكربوهيدرات بعد ما نقدر نخزن لا الليفر ولا السكيلتال. فالغاية او اللي راح يصير شنو؟ انه احنا راح نحول الكربوهيدرات الى تراياسيلجليسيرول اللي هي ليبيد، يعني راح نحولها الى ليبيد ونخزنها بالاديبوز تيشيو، يخزنها تحت الجلد. عندنا مكان نسميه سبكيوتينيوس تيشيو، هو مكان الشحوم يعني يكون تحت الجلد مباشرة، فهذا نسميه الاديبوز تيشيو. when they exceed the storage capacity of the liver. لما الليفر خلاص يتعبى، فالحل الوحيد انه نحول الكربوهيدرات الى تراياسيلجليسيرول حتى نقدر نخزنها بالاديبوز تيشو. بالنسبة للمونوساكرايدز، المونوساكرايدز مثل ما قلنا انه هو only one molecule of sugar. These can contain from 3 to 9 carbon atoms. اوكي، عندنا المونوساكرايدز ممكن تحتوي على 3 ذرات من الكربون او 9، يعني من 3 إلى 9 ذرات من الكربون، ولكن احنا الموجود بأجسامنا the most common occurring sugars are trioses. trioses قصد بها متكونة من 3 كربون atoms، اللي هو مثال عليها الجليسرالديهايد، احد الانترميديات الموجود اللي راح نشوفه ان شاء الله بالمحاضرة الجاية، مال احد الانترميديات مال الجلايكوليسيس. ايضا عندي البنتوز اللي يحوي على 5 كربون اتومز، مثال على البنتوز هو الرايبوز. طبعا يعني لفظة ترايوسز مجرد تشير الى انه 3 كربون اتوم فقط، يعني هذا مو اسم شجر معين، هذا الجليسرالديهايد هو اسم شجر معين. اما البنتوز فايضا هي لفظة تشير الى عندي 5 كربون اتومز اوف مونوساكرايد. اوكي، ايضا المثال عليها او الرايبوز هو يعتبر بنتوز. ايضا الاخير هو الهكسوز، والمثال عليه هو الجلوكوز. الهكسوز اللي يحتوي على 6 كربون اتوم. The major hexose موجودة بالجسم found in the blood موجود بالبلاد. الميجر الهكسوز الموجود بالبلاد هو الجلوكوز and it always present in 5 millimolari، يعني دائما تركيز الجلوكوز او normal concentration of glucose in the blood is 5 millimolari only، يعني 5 millimol per liter. طيب the high levels persistently high levels of glucose، يعني لما يرتفع الجلوكوز ويبقى مرتفع لفترة طويلة، يعني يبقى مستمر بأنه هو بحالته المرتفعة، فراح نعتبر هاي الحالة انه هايبرغلايسيميا. الهايبرغلايسيميا هي عبارة عن ارتفاع نسبة السكر الجلوكوز، ارتفاع نسبة الجلوكوز بالدم. ايش وقت اقول عليها مرتفعة؟ لما تكون 8 ملي مولاري 8 ملي مولاري او اكثر. اوكي، هذا طبعا هاي الحالة نشوفها in untreated diabetic patients. الأمراض أو الأشخاص اللي عندهم مرض السكر راح يرتفع عندهم الجلوكوز بالدم، راح يكون 8 ملي مولاري أو أكثر. هذه النسبة مهمة حتى نعرف الفرق ما بين النورمال والابنورمال concentration of glucose in the blood. طيب عندنا هسه حالة ثانية، عندنا احنا شي نسميه ألفا and بيتا جلوكوز. الألفا جلوكوز شنو قصدنا بيها؟ طبعا هذا هو تركيب الجلوكوز. الجلوكوز مثل ما قلنا مكون من 6 كربون اتومز. ذرة الاتوم اللي هي الأولى تكون ذرة الكربون اللي هي الأولى تحتوي مرتبطة بها مجموعة الهيدروكسيل جروب، مجموعة الهيدروكسيد اللي هي ال OH. فإذا كانت هاي ال OH لجوا نسميها ألفا جلوكوز اللي هو ألفا جلوكوز، أما إذا كانت بالعكس لفوق فنسميها بيتا جلوكوز. أوكي،
الغاية من هاي شنو الفكرة جوا فوق؟ احنا ما نقدر نهضم الالفا، نهضم فقط البيتا. ما نقدر نهضم البيتا احنا ما نتعامل وياها، نهضم فقط الالفا. يعني هاي احنا ما نهضمها، نهضم فقط هاي. طيب طبعا راح نشوف بعد شوية احنا وين نلقى الالفا وين نلقى البيتا بعد شوية. طيب ان additional fructose، طبعا احنا عندنا قلنا الميجر هيكزوز او الميجر شوجر in the blood هو الجلوكوز. عندنا ايضا البلد يحتوي على الفركتوز والجالكتوز، اوكي، اللي هن ايضا monosaccharide او ايضا هيكزوز. طيب may appear for a short period depending on the dietary intake of fruit or dairy products. يعني ذن الفركتوز والجالكتوز يكونن موجودات بالدم بكونديشن معين، اللي هو مثلا انه انا تناولت الحليب يحتوي على جالكتوز وجلوكوز، فراح اسوي له ميتابوليزم. طبعا اللاكتوز راح نشوفه بعد شويه. فالمهم انه الحليب اعطاني جالكتوز، بالنهاية الحليب النتيجة مال هضم الحليب راح يكون عندي جالكتوز بالبلاد، فبهاي الحالة راح نشوف اكو جالكتوز. ايضا اذا مثلا اني اكل فروت معينة اللي هي مثل الجريبس يعني العنب، راح يصير عندي العنب يحتوي على السكروز اللي يعطيني الفركتوز، بالنهاية من اكل عنب راح يصير عندي فركتوز. فبهاي الحالة فقط أنا أشوف الفركتوز والجالكتوز ارتفع شوية عن الحد الطبيعي إلى فهاي الحالة. أما إذا صار عندي excessive amounts are associated with a number of clinical problems، يعني إذا شفت أنا دائما عندي الفركتوز عالي بالدم أو دائما عندي الجالكتوز عالي بالدم، فأكو مشكلة، أكو deficiency بأحد الإنزيمز اللي تسوي ميتابوليزم للجلوكوز والفركتوز، لأنه أني الجالكتوز والفركتوز لازم أسوي لهم ميتابوليزم حتى أحولهم إلى جلوكوز. أنا أقدر أحول الجالكتوز إلى جلوكوز والفركتوز أيضا أحوله إلى جلوكوز بهذا المعنى. فهاي كل الفكرة عن المونوساكرايد. الآن ننتقل إلى الدايساكرايد. الدايساكرايد شنو قصدي بيها؟ Disaccharides are formed by the condensation of two monosaccharides with the elimination of water and one molecule of water and formation of an glycosidic bond. الجلايكوسيديك بوند قبل يعني اشرح شنو اللي موجود هنا. الجلايكوسيديك بوند هي بوند تتكون ما بين two sugar atoms two sugar molecules اللي هن يعني نفس فكرة البيبتايد بوند. فهمنا البيبتايد بوند ان تتكون ما بين two amino acids. ايضا O glycosidic bond نفس فكرة البيبتايد بوند. هسه احنا عندنا الدايساكرايد مثل ما قلت دايمر مكونة من 2 شوجر، يعني مثلا اذا عندي جلوكوز يرتبط بجلوكوز اسميه دايساكرايد، اوكي، دايساكرايد. طبعا إلها اسم، يعني اذا جلوكوز مع جلوكوز الدايساكرايد إلها اسم اللي هي او دايساكرايد راح يكون مثال مثلا عليها اللي هي المالتوز. المالتوز مكون من ارتباط جلوكوز مع جلوكوز ببوند معين اسمها جلايكوسيديك بوند تعطيني الدايساكرايد، فبالنهاية تكون دايساكرايد. هاي كمثال. طيب فهاي فكرة الكوندنسيشن انه ارتباط اثنين حتى تكون لي. طيب هسه مثلا عندنا هذا الالفا دي جلوكوز. طبعا فكرة الدي هنا شنو؟ مثل ما اخذنا بالامينو اسيد عندي ال امينو اسيد عندي دي امينو اسيد. ال امينو اسيد هي اللي اقدر اني اسوي لها ميتابوليزم واقدر اصنع واقدر يعني استخدمها حتى اسوي سينثيسيس بروتين. اما بالنسبه للكربوهيدراتس فاني اتعامل ويا دي كربوهيدراتس، اوكي، راح اتعامل ويا دي كربوهيدراتس على عكس الامينو اسيد. طيب عندي هسه الالفا دي جلوكوز مثل ما نلاحظ الفا، يعني الفا شنو؟ يعني انا اقدر اهضمها، اقدر اتعامل وياها. فهنا لو نلاحظ انه راح تكون الجلايكوسيديك بوندز اللي هي يعني راح تكون اندماج هذه مع هذه راح يكون عندي الجلايكوسيديك بوندز.
فبالنهاية راح تطلع عندي هذا راح يمثل الدايمر. طبعا جلوكوز مع جلوكوز، هذا الدايمر هو مالتوز، راح نشوفه بعد شوية. فهذا هو المالتوز. أما عندي the major dietary disaccharides are، الميجر هن السكروز اللي مكون من جلوكوز وفركتوز، وأيضا عندي اللاكتوز اللي مكون من جلوكوز وجالكتوز، وأيضا عندي المالتوز المكون من جلوكوز وجلوكوز. هذا هو المالتوز. فهاي كل الفكرة عن الدايساكرايد. أيضا لا أعتقد هاي كل الفكرة كانت عن الدايساكرايد. الدايساكرايد فهمنا أنه هي عبارة عن 2 molecules of sugar ترتبط مع بعضها تكون لي دايمر. طيب هسه نتحدث عن البوليساكرايد. Polysaccharide are polymers of monosaccharide units linked by glycosidic bonds. طبعا هنا نذكر انه انا عندي شيء اسمه polypeptide اخذناه بالبروتين بمحاضرات الليبين كود. فهذا البروتين مكون من several amino acids يرتبطن مع بعضهن حتى تكون لي البوليبيبتايد. هنا بالنسبة للبوليساكرايد فهي نفس الفكرة. نفرض انه مثلا جلايكوجين اساسا مكون من several glucose يرتبطن مع بعضهن حتى يكون لي دايمر، حتى يكون لي البوليمر. ايضا اكو نقاط معينة راح نتحدث عنها بشكل تفصيلي اكثر بليبين كود من نسوي كلاسيفيكيشن للكربوهيدراتس، نتحدث اكثر عن الستركتشر والكلاسيفيكيشن اوف كربوهيدراتس بتفاصيل اكثر، وراح نعرف انه ممكن يعني البوليمر يكون من only one type of monosaccharides او يكون يعني مع اكثر من types من مع أكثر من تايب واحد من المونوساكرايد. بالنسبة لي most are homopolymers يعني made by the polymerization of one type of monosaccharides. أغلبهم رح يكونن homopolymers اللي مثل الجلايكوجين. الجلايكوجين هو عبارة عن homopolymers مكون only من الجلوكوز. الجلايكوجين كمثال عندنا هسه اليوم الجلايكوجين is a polymer of alpha glucose found in animals. الجلايكوجين احنا ناخذه من الانيمالز. طيب وايضا احنا نقدر نصنع جلايكوجين كستورج in liver وskeletal muscle. طيب the glucose units join together in 1,4 and 1,6 glycosidic linkage 10 to 1 and it has a highly branched structure. شنو قصدي بيها؟ عندي هذا تركيب الجلايكوجين، هذا هو الجلايكوجين. الجلايكوجين هو عبارة عن بوليساكرايدز تكون متفرعة جدا متفرعة. الفكرة الآن بتفرعها يعني الجلايكوجين دائما متفرع، كلش متفرع. يعني لو نلاحظ هنا مثلا هنا يمشي يعني يصنع يعني يدمج هذا كل واحد من ذني سواء كان الأحمر أو الأبيض هو عبارة عن just one molecule of glucose يعني عبارة عن monosaccharide. فارتباطهم مع بعضهن لو نلاحظ انه يمشي 10 بعدها تفرع، يمشي 10 بعدها تفرع، يمشي 10 بعدها تفرع، وهكذا دائما يتفرع. اوكي، ليش دائما يتفرع؟ حتى يقلل المساحة اللي يشغلها داخل الخلية، حتى يقلل المساحة اللي يشغلها داخل الخلية. وأيضا أساسا أنا ليش أصنع جلايكوجين؟ ليش ما أخزن الجلوكوز يعني بطريقة يعني جلوكوز أخزنه يعني بدون أن أحوله إلى جلايكوجين؟ أيضا لنفس السبب أنه أنا حتى أختصر بالمساحة، لأن الجلوكوز يحتوي على OH، يحتوي على هواي مجاميع من OH. إذا أخليه أنا إذا أريد أخزن بصيغة الجلوكوز راح يجمع مية هواية. اوكي، هو عبارة عن هيدروفيليك مولكيول، فرح يجمع مي حوله هواية، فالخلية راح تمتلي بالمي. اساسا هو الجلايكوجين يجمع هواي مي، فاذا انا يعني اوزع على جلوكوز فرح يجمع كمية هائلة من المي بداخل الخلية، وهاي الكونديشن انا ابدا ما اريدها. لهذا السبب انا اصنع الجلايكوجين واخزن الجلوكوز
بالليفر وبالسكيليتال ماسل بالخلايا داخل الخلايا بطريقة جلايكوجين. اوكي، احول الجلوكوز الى جلايكوجين. فهسه اللي يريد نفهمه شنو؟ عندي اني هاي هنا لو نلاحظ هاي مولكيول اوف جلوكوز ارتبطت مع مولكيول اوف جلوكوز. الابيض يرتبط مع الابيض عن طريق شنو؟ عن طريق ال1 to 4. يعني مكان الكربون اتوم الاولى، كربون اتوم الاولى من الذره او من الجزيء من الجلوكوز الاولى، من جزيئة الجلوكوز الاولى ترتبط مع ذره الكربون الرابعه من ذره الجلوكوز او من جزيئة الجلوكوز الثانيه. يعني هنا هاي البيضه ترتبط مع البيضه الثانيه ب1 ل4. يعني واحد مكان الارتباط راح يكون بالنسبة للجلوكوز أو الجلوكوز الأولى هي ذرة الكربون الأولى، وترتبط مع ذرة الكربون الرابعة للجلوكوز الثانية. اوكي، فتمشي بهاي الصيغة. فراح نلاحظ انه تكون هاي القطعة البيضاء راح تكون لينير ما بها تفرع. لما توصل يعني تقطع 10 مونوساكرايدز، راح تقطع 10 مونوساكرايدز توصل هذه الحمراء. بعد ان قطعت 10 ايش راح يصير بالحمراء؟ الحمراء راح تكون 2 بوندز، راح تكون مع يعني راح تكمل هي بخط مستقيم، واكو جزء راح يتفرع، اكو فرع راح يصير اكو فرع. اللي راح يكمل بخط مستقيم راح ترتبط الحمراء، هاي الحمراء اللي لاحظها راح ترتبط مع البيضة بالبوند اللي هي 1 ل4، نفس فكرة ذني. اما الحمراء يعني الحمراء راح ترتبط مع الحمراء بصيغة 1 ل6. اوكي، ذرة الكربون الجلوكوز الأولى راح ترتبط مع الجلوكوز الثانية بذرة الكربون الأولى من الجلوكوز الأول، وبذرة الكربون السادسة من الجلوكوز الثاني. بهذه الطريقة فرح يصير تفرع. فلما أقول بالبوليساكرايد إنه أني اللينكج عندي 1 و4 و1 و6 اثنيناتهم 2 type of glycosidic linkage، يعني معناته هذا البوليمر هو highly branched. اوكي، highly branched، خصوصا لما اعرف انه النسبة 10 الى 1، يعني بما معناته انه ماكو شيء يكمل مستقيم الا 10 جلوكوزات. 10 جلوكوزات راح يصير فرع. طيب، عندنا الحالة الثانية الستارش is a polymer of alpha glucose. ايضا الستارش هو عبارة عن ايضا polysaccharides يكون بالمأكولات النباتية. يعني انا من اكل نباتات ايضا احصل على نشا مثل البوتيتا، ايضا اكل الستارش النشا، ولكن راح يكون animal plant source. طيب، is a polymer of alpha glucose found in plants بالنباتات. It consists of a mixture of amylose 1 to 4 linkage and amylopectin اللي هي 1 to 4 and 1 to 6 linkage. طبعا عندي 2 type of starch، يا اما يكون الاميلوز يعني ما بيتفرع. اوكي، ما متفرع، عبارة عن linear structure. فنلاحظ انه الارتباط يكون فقط 1 to 4 linkage. اوكي، الاواصر اللي تكونها فقط 1 to 4. بينما الاميلوبكتين لا، الاميلوبكتين راح يكون مثل الجلايكوجين، هيكون من 1 إلى 4 من 1 إلى 6 linkage. اوكي، نفس فكرة الجلايكوجين. فالاميلوبكتين يمثل نفس الجلايكوجين، اما الاميلوز فلا، يكون linear. A starch can be hydrolyzed to release glucose and maltose. المالتوز قلنا انه هو عبارة عن دايمر من 2 monosaccharides of glucose. طيب، عندي السيلولوز اللي هو السيلولوز is a polymer of beta glucose found in plants. The glucose units are joined by 1 to 4 linkages. اوكي، السيلولوز ايضا نفس فكرة الاميلوز اللي هو يكون اللينكج مالته من 1 الى 4، بما معناته ان السيلولوز لينير والاميلوز لينير، بينما الاميلوبكتين يكون branched والجلايكوجين يكون branched. طيب، to form long linear polymers unbranched
cellulose cannot be digested, important for normal gastrointestinal function. السيلولوز احنا ما نهضمه، ما عندي هضم للسيلولوز، ولكن السيلولوز له فائدة، له وظيفة بالجهاز الهضمي. أنا ما أقدر أستغني عن السيلولوز، أكو له وظيفة. لهذا السبب اللي يأكلون فقط لحم راح يصير عندهم ديفكت معين بالهضم، راح يصير بهم يعني هواي ديفكت. راح نشوفه طبعا هذا الشيء راح نتوسع به بالسنة الجاية اللي هي بالجاستروانتستينال تراكت بالجي اي تي سيستم. راح نشوف شنو بالضبط السيلولوز، شنو وظيفته وشنو أهميته للجسم. كان هذا كل شيء عن البولي ساكرايد. عندي الحالة الأخيرة اللي هي هذا آخر سلايد، reducing and non-reducing sugar. شنو قصدي ب reducing and non-reducing sugar؟ أنا عندي الشجر بشكل عام من ترتبط مع بعضها راح تكون آصرة. أوكي، الآن هذا الطرف هو عبارة عن non-reducing end، هذا الطرف هو non-reducing end، أما هذا الطرف reducing end، بمعنى انه reducing end طبعا هاي بالنسبة للجلايكوجين. reducing end قصده بيها شنو؟ not engaged in bond. هاي الطرف، هذا الطرف هو reducing end. هنا لو نلاحظ هذه ما مرتبطة، يعني الآن هاي مثلا هاي ذرة هاي جزيئة الجلوكوز هاي مرتبطة بهذه. اوكي، فهنا بهاي الحالة مكونة جلايكوسيديك بوند. هاي الذرة، هاي الجزيئة الجلوكوز اسميها non reducing end، بينما هاي ما مرتبطة بشيء فنسميها reducing end. فنلاحظ انه هنا reducing ماكو non reducing ف not engaged، اما هاي ف non reducing engaged. اوكي، يعني عكسهم، فقط عكسون هاي كنيومونيك حتى نفهمها. طيب هسه احنا شنو الفكرة يعني بالريديوسينج والنون ريديوسينج؟ الفكرة بالريديوسينج اذا اني اقول الريديوسينج اند يعني معناته شنو؟ معناته اقدر اجي اضيف بعد ذرات، اضيف بعد جزيئات من الجلوكوز. اوكي، الريديوسينج اند. اما النون ريديوسينج اند فما اقدر اضيف. فلو نلاحظ هنا بالجلايكوجين، هذا الجلايكوجين هنا هذا يعني بوليمر من الجلايكوجين، فنلاحظ انه وجود هنا هاي كلها non reducing end. هاي طبعا بلش من هنا وهذا قاعد يتقدم، فنلاحظ انه بالنهاية reducing. هنا طالما اني اقدر بعد اضيف فالاند اللي اقدر اضيف بها لازم تكون reducing، يعني ما مرتبطة بذرة بجزيئة ثانية من الجلوكوز. هاي كل الفكرة. طيب الآن أكو نقطة هماتين. النقطة شنو؟ إنه أني أكو جهاز يقيس عندي نسبة السكر بالدم، إنه أطلع قطرة يعني مجرد إنه قطرة واحدة من دمي أقدر أقيس بيها يعني أقدر أقيس من خلالها تركيز الجلوكوز الموجود بالدم إيش قد. الفكرة هنا شنو؟ إنه إذا كان الجلوكوز non reducing يعني ما راح يقدر يسوي آصرة. اوكي، بالنهاية يعني اني هذا الجهاز اللي يقيس السكر راح يقيس فقط السكر اللي ممكن يكون reducing sugar فقط، reducing end. النون reducing ما راح يقدر يقيسها. النون reducing شنو قصدي بيها؟ يعني معناته reducing end شنو قصدي بيها؟ يعني معناته اللي تقدر تتفاعل مع جلوكوز ثاني حتى تكون آصرة. هاي كل الفكرة. طيب reducing can interact، بينما النون reducing cannot interact. اوكي، reducing تقدر تكون آصرة، تقدر تتفاعل مع جزيئة الجلوكوز ثاني حتى تكون الجلايكوسيديك بوند، بينما النون reducing هي اساسا مكونة آصرة، لهذا السبب ما تقدر تكون آصرة ثانية. فنلاحظ مثلا يعني كمثال عندي اني الجلايكوجين يحتوي على وحدة فقط non reducing end، فقط وحدة non reducing end، اما البقية راح تكون كلها reducing end، لان هو طالما هو branched فراح يقدر يكون non reducing end. اوكي، بهذه الطريقة. طيب طبعا هي ما اعتقد وحدة فقط، وانما القصد انه الجلايكوجين راح يكون باكثر من طرف يكون non reducing.
لهنا انتهت المحاضرة، وأتمنى تكون يعني كانت محاضرة مفيدة. أنا مجرد ردت يعني كانترودكشن للكربوهيدرات قبل لا أبلش بالكربوهيدرات ميتابوليزم. عن ضروري نفهم أساسا الكربوهيدرات شنو هي وشون أصنفها قبل لا أبلش بأنه أسوي لها ميتابوليزم. طبعا راح يكون مثل ما قلت أنه طريقة تفصيلية أكثر بالكربوهيدرات، راح ندرس الكربوهيدرات أكثر إن شاء الله بالعطلة بمحاضرات المصدر. راح نفهم بالضبط الستركتشر مالتها بطريقة أكثر، راح نصنفها، راح نفهم تفاصيل كثيرة أكثر عن الستركتشر والكلاسيفيكيشن إن شاء الله بالعطلة. المحاضرة الجاية راح تكون عن الكربوهيدرات ميتابوليزم، راح تكون على أجزاء معينة، لأنه الكربوهيدرات ميتابوليزم يعني موضوع إلى حد ما كبير، ما موجود بسيشن واحدة، موجود بأكثر من سيشن.